السلام الخوت، جيسبر تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديده ان شاء الله، اللي غنهضروا على واحد البارتي جديده اللي ما خافيش علينا، اللي هو لو غروند ليف، وهو نيت لي كونت شيماتيك اللي ديجا خدمنا في لا فيديو اللي دازو. بالنسبه للناس اللي مازال ما عرفوا لي كونت شيماتيك، نتمنى انكم تفرجوا في دوك لا فيديو باش انكم تفهموا هذا البارتي ديال لا غروند ليف، لان ما غاديش نعاودوا دوك المراحل ندوزو نيشان. ولكن قبل ما نبدا هذا الفيديو ما تنساش انك تشترك معنا في القناه ودير داك الجرس باش انه يوصلوكم الفيديوهات ديالنا في الوقت. ما تنساوش انكم تبارطاجيو لينا هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش هو واحد لو انه ليفغ تدعموا الفائده. كبير كونطابل هذا اللي البارتي اللي كيكون عندنا في هو لي لونتربريز غروند ليف. واللي في الداخل ديالو لي غروند ليف هو كيكون ان لونسومبل دي كونت، انصامبل لي كونت يعني كما شيماتيك. شفنا في لا فيديو اللي هاد لو دازت. كون ليف الناس اللي ما اوبليغاتوار تفرجوا في داك ضروري الفيديو ما نتمنى كل انكم اونتربريز تفرجوا في داك تبقى الفيديو توفر باش عليه. انكم تكملوا معنا في هذا وفي لا الوسط سيونس. ديالو كوم كما فو قلنا فوايي ان كيكون هاد لو ان غروند ليف انصامبل دي كونت اوبليغاتوار على شيماتيك لي لانتربريز، يعني على كونتونتي الشركه، اللي فايتنا شفنا انه قبل ديروا في لو واحد بلو لا فيديو، كونطابل ديالها، يعني واللي ما في فايتش لا شايف لا كونطابيلتي فيديو جينيرال ديال يرجع. عفوا، انا نخلي لكم لو اللي لين هو اون نيت يعني ويرجع لي كونت يشوف لا شيماتيك فيديو اللي ديجا على شفناهم. لي كونت شيماتيك، وضروري ما يشوف حتى. ودابا غندوزو باش انا نعرفوك سميتو كيفاش ممكن انه نخدمو هاد لو غروند ليف. كاول حاجه اللي طاب الاولانيه انه ديما الشركه انها كدير واحد لو سولد ديبي دي بيريود اللي كنسميه لو سولد انيسيال، لانه كيكون تابعك، يعني قبل انك ما تبدا شي حاجه كيكون تابعك مثلا واحد لو سولد. من بعد كدير في ديك الوقيته فاش كتكون انت ايطاب جوج اللي هو لو موفمون ديبي ولا في الكريدي، يعني كتحط يعني في لو ديبي ولا الكريدي. ومن بعد كنديرو ليطاب 3 هو لو سولد فان دو بيريود اللي كيكون كيتسمى السولد فينال. غنحاولوا اننا ناخذوا واحد بتيت اكزرسيس ولا اكزومبل باش اننا نفهموا هذا لو سولد وهادشي اللي دويت عليه حاليا كامل. غنبداو بلانتربريز هلالي، هذا واحد لو بيلون ديال لانتربريز هلالي. لو بيلون ان شاء الله مازال تعرفوا عليه في لي فيديوهات الجايه ان شاء الله، غنديروا على ان فيديو لا هو لا لي جورنال لا لو سي بي سي ولا فاكتور ان شاء الله. ما عليناش. غنبداو باول حاجه عندنا لي زاكتيف ولي باسيف. هنايا هذا هو لو سولد انيسيال، يعني ديما لو سولد انيسيال كيكون يعني في بدايه العام، ولا كيقول لك بان ديجا كان قبل ما نبداو يعني هادو ديالنا. غنبداو هنايا عندنا اول حاجه كنبداو بلي كروند ليف، اننا كنكلاسيهم كما قلت لي كلاس واحد بوحدو، الكلاس جوج بوحدو. كنبدا باول حاجه اللي عندنا هنايا هو لي كلاس واحد اللي فينونسمون بيرمانونت، اللي عندنا فيه غير حاجه وحده هما لي كابيتال بيرسونيل. اللي عندنا نحطو كداك لو دي بي والكريدي. حاجه نزيدها انه ديما في لو بيلون لي زاكتيف راه كيكونوا في لو دي بي ولي باسيف كيكونوا في الكريدي، يعني ما عمرك تغلط، يعني كي تحط لك لو بيلون غتهز يعني لي دوني اللي عندك في لو دي بي في لاكتيف راه كيتحطوا في لو دي بي، وهادو كيكونوا في الكريدي. دونك عندنا لو سولد انيسيال كما قلنا لي طاب الاولاني، لو سولد انيسيال هنايا عندنا اللي هو لو كابيتال بيرسونيل، حيت هو بوحدو اللي عندنا في كلاس واحد. دابا غنستفو عاوتاني نكلاسيو ديال كلاس جوج. كلاس دو عندنا فيه لاكتيف ايموبيليزي اللي فيه جوج حوايج، لا كونستراكسيون ولا ماتيريال دو ترونسبور. باش تزيدو تفهموا هادشي تحطو قدامكم لو بلو كونطابل باش انكم تعرفوا هاد لي كلاس وكل حاجه فين كاينه. عندنا يعني لا كونستراكسيون والماتيريال دو ترونسبور حتى هما لو سولد انيسيال ديالهم ديال لا كونستراكسيون هو 100,000، ولا ماتيريال دو ترونسبور لو سولد انيسيال ديالو هو 60,000. يعني هادشي دابا اللي عندنا في لو بيلون هو لو سولد انيسيال اللي قلنا قبيله في سميتو في ليطاب واحد. يعني غنمشيو لو كلاس 3 اللي فيه لاكتيف سيركيلون اللي فيه لو كليون، يعني عندنا لو كريونس هنا هو لو كليون. غنديرو حتى هو لي كونت شيماتيك ديالو، ولا كونت ديالو 34 21. لو مونطون اللي عندنا اللي هو لو سولد انيسيال هو 45,000. من بعد غنمشيو لو كلاس 4 اللي فيه لي باسيف سيركيلون اللي فيه عطاونا هنايا ان سول كونت اللي هو لو فورنيسور. غنحطو لو مونطون ديالو اللي هو لو سولد انيسيال راكم بيان سور في لو كريدي اللي هو 60,000. غنمشيو دابا لو كلاس 5 اللي فيه لي تروزوري اكتيف اللي فيه دو كونت اللي هو لا بنك ولا كيس. غنحطو بيان سور لو مونطون ديالو 35,000، وفي لا كيس 20,000. كيما شفتو كيما شرحت قبيله بان لي زاكتيف كيكونوا في لو دي بي ولي باسيف كيكونوا في الكريدي. يعني لو مونطون هنايا هذا هو لي غروند ليف، اننا كنقسموا لي كلاس واحد بوحدهم، لي كلاس جوج بوحدهم، لي كلاس 3 4 و 5. يعني اي كونت يعني لقيتي كتحطو يعني مع لي كلاس ديالو، يعني اي كونت كيكون مع الكلاس ديالو كما شفتوا هنا في هذا ليكزارسيس. وكادير لك الا جمعناه يعني باش نشوفوا لا بارتي دوبل كما درنا في الفيديو اللي داز راه بنفس الطريقه. دابا نمشيو لي جورنال، هذا هو لي جورنال
اللي عندنا فيه لو فورنيسور اللي كتسمى لو دي بي، وفي الكريدي هذاك هو سميتو لا بنك. لا بنك هو اللي كان في لو كريدي، وشيك بونكي هو اللي بيلي. يعني الجورنال مازال نتعرفوا على لي جورنال في لا فيديو الجاي ان شاء الله. دابا نحاولوا اننا سميتو نتعرفوا على هذا الجورنال. هذا الجورنال دابا حنا هادشي اللي فيه، يعني عندنا جوج في الشهر 10. دونك هذا اللي هو لو موفمون، يعني من بعد ما دوزنا لو سولد انيسيال هذا هو لو موفمون. غنمشيو دابا لو فورنيسور غنديرو جوج في الشهر 10، يعني لا دات، وغنحطو 250 الف اللي عندنا في لو مونطون. لو مونطون راه كاين في الجنب على اليمين، حيت الناس مازال كاين اللي مازال يعني ما عرفش هذا سميتو الجورنال، مازال ما تعرف عليه. ان شاء الله نديرو على ان فيديو. يعني درنا الفورنيسور وزدنا المونطون في لابون كذلك، لان في لو دي بي كذلك هو اشا ديال المارشانديز. زدنا في هذا المثال يعني نحطوا المونطون ديالو في لو دي بي. دونك غنزيدو الكونت ديال اشا ديال المارشانديز اللي كاين في 6. دونك غنزيدو واحد الكلاس 6 اللي هو ديليشارج، غنديرو اشا ديال المارشانديز وغنديرو في لو دي بي 500 الف في المونطون ديالو. وعندنا كذلك لو فورنيسور ولا كيس اللي عندنا في لو كريدي، يعني الجهه اللي كتكون في اليمين هو لو دي بي، والجهه اليسرى هو لو كريدي. دونك عندنا لو فورنيسور لا كيس، درنا لو كلاس 6 اللي هو ديال لي شارج، يعني اشا ديال المارشانديز سي تان شارج اشا ديال المارشانديز. نديرو لا دات اللي هو 5 في شهر 10، نديرو 5000 في المونطون. وغنحاولوا نزيدو كذلك في لا فورنيسور في لو كريدي ديالو 3000 لان عندنا في الجورنال، وفي لا كيس كذلك يعني في كلاس 5 كذلك حتى هو غنديرو في لو كريدي ديالو 2000، ولا دات راه نديرو 5 في شهر 10. دابا غنمشيو كذلك التاريخ اخر، لا دات جديده اللي هو 11 في شهر 10. عندنا ماتيريال انفورماتيك كلاس جوج، دونك غنزيدو واحد الكلاس جديد اللي هو ديال ماتيريال انفورماتيك. ونزيدو كذلك في لو كلاس 4 ديت سور اكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون، يعني يكون عندنا كونت جديد. غنبداو باول واحد اللي هو كلاس جوج كما قلنا ماتيريال انفورماتيك، وهنديرو في لو دي بي ديالو لا دات هو 10 في شهر 11، وغنديرو لو مونطون اللي هو عندنا هو 15000 يعني في لو دي بي. وفي كلاس 4 غنزيدو 44 81 اللي هو لي ديت ديال لاكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون، لان هنا شرينا موبيليزاسيون بالكريدي. دونك غيكون اتزاد عندنا 11 في شهر 10 في الكريدي، والمونطون هو 15000. دونك غنمشيو لواحد اوبيراسيون جديده اللي هو 15 في شهر 10. عندنا ريمونيراسيون دو بيرسونيل، كاين عندنا دخل عندنا واحد ريمونيراسيون بيرسونيل، ويعني ولا خلصنا بلا كيس. يعني هنا خلصنا الخدامه الكلاس ديالو 6، يعني تزاد عندنا ريمونيراسيون بيرسونيل الكلاس ديالو كاين في 61 71. وتزادنا عندنا يعني في لو دي بي يعني 15 في شهر 10 والمونطو ديالو 1500. ونديرو في لاكيس كذلك لا دات ديال 15 في شهر 10، ونديرو 1500 درهم لان الفلوس هنا الي سورتي، يعني الفلوس عندنا هنا خرجوا. دونك كتزادو عندنا في لو كريدي. عندنا كذلك 17 في شهر 10 اللي عندنا واحد اونتروتيان اي ريباراسيون، يعني درنا واحد الاصلاحات يعني خلصنا بلاكيس. دونك غنزيدو واحد الكلاس 6 عاوتاني 61 33 لي اونتروتيان اي ريباراسيون، غنديرو 17 في شهر 10 في لا دات، ونديرو 3500 في لو مونطون. وغنزيدو كذلك في لاكيس في لو كريدي لان الفلوس عندنا الي سورتي 3500 درهم. هتزاد عندنا في لاكيس كما شفتوا، يعني انه ولينا كنخدموا بزاف ديال لي كونط، ماشي بحال هو كنا كنخدموا بواحد لي كونط. غنمشيو دابا في نفس لا دات اللي هو 17 في شهر 10 فري دو تيليفون، وخلصنا بلا بنك يعني خلصنا بحال قلتي لابونمون ولا يعني هذاك ديال الاتصال. غنزيدو 61 45 لا دات 17 في شهر 10. ولو مونطون غيتزاد عندنا في لو دي بي. وغنمشيو لا بنك في لو كريدي لان خرجوا عندنا فلوس عاوتاني الى سورتي في لا بنك ديال 2000 درهم. دونك خصات عندنا 2000 درهم في لا بنك، يعني تزاد عندنا في لو كريدي. غنمشيو للكلاس 51 41 كلاس 5 غتزاد عندنا كذلك. حتى لهنا سالينا يعني دوك لي دوني. دابا نحاولوا ان نحسبوا لو سولد. لو سولد اللي شي حاجه اللي ضروري اللي شرحناها كيفاش كنحسبوا لو سولد. دابا اول حاجه نبداو الكلاس واحد اللي عندنا لو كابيتال بيرسونيل، لان لو سولد انيسيال هو 200 الف درهم. باش اننا نجيبوا لا بارتي دوبل كيما شرحنا في الفيديو اللي دازت، يعني عندنا هنايا غتخرج لينا التوتال ديال الدي بي، خصنا نقصوه من توتال الكريدي، يعني تعطينا صفر ناقص 200 الف غتعطينا سالبه. دونك عندنا هنا لو سولد كريديتور، يعني خصنا نمشيو نهزو داك 200 الف نحطوها في لو دي بي باش نجيبو سميتو التساوي، يعني 200 الف درهم تحسما. دابا نمشيو عاوتاني كلاس جوج اللي عندنا لاكتيف دي موبيليزاسيون اللي عندنا لا كونستراكسيون، غنحسبو كذلك هو لو سولد ديالو. عندنا لو سولد انيسيال اللي عندنا تما هي 100 الف، يعني غتخرج لينا هنايا ان سولد كريديتور، يعني نديرو 100 الف في لو كريدي، يعني غنديرو في لو كريدي السولد
ديبيتور وغنديرو 100,000. غنمشيو دابا لو ماتيغ دو ترونسبور، كذلك عندنا سولد انيسيال في لو ديبي اللي هو 60,000. دونك غنديرو في لو كريدي السولد ديبيتور كذلك ب60,000. علاش؟ باش اننا نحققو لا بارتي دوبل. لو برانسيپ ديال لا بارتي دوبل ان التوتال ديال لو دي بي خصو يساوي التوتال ديال الكريدي. وفاش غنديرو التوتال ديال الدي بي ناقص التوتال ديال الكريدي اللي غتعطينا 60,000. دونك غنديرو 60,000 في ماتير ترونسبور، 60,000 اللي عندنا في الدي بي ناقص زيرو يعني تعطينا هي 60,000. دونك غنديرو السولد ديبيتور في لو كريدي. غنمشيو دابا عندنا لو ماتيغ انفورماتيك اللي هو لو سولد ديبيتور ديال 15,000 درهم. نمشيو دابا لو كلاس 3 اللي عندنا فيه لو كليون. عندنا لو سولد انيسيال هو 45,000 درهم، يعني غنديرو السولد ديال التوتال ديال لو دي بي ناقص لو توتال ديال الكريدي، دونك يعطينا زائد 45,000. دونك هنا عندنا السولد ديبيتور. غنمشيو لو كريدي غنكتبو ان سولد ديبيتور ونديرو 45,000 بيان سور. دابا غنمشيو لو كلاس 4 اللي عندنا فيه لو فورنيسور. لي فورنيسور عندنا لو توتال ديال لو دي بي غنديرو ناقص لو توتال ديال لو كريدي. عندنا في لو دي بي 250,000 وفي لو كريدي عندنا لو سولد انيسيال اللي هو 60,000 اللي هو السولد انيسيال، و 3000 هو ديال لا دات 5 في شهر 10. دونك لو سولد كنحسبوه كنديرو 250,000 اللي هو لو توتال ديال لو دي بي ناقص لو توتال ديال الكريدي اللي هو 60,000 زائد 3000 اللي هو 63,000. دونك يعطينا اشاره سالبه اللي يعطينا هو 6000 عفوا 60,500. يعني لو سولد هنا هو عندنا ناقص 60,500 يعني غتحط في لو دي بي. غنديرو السولد كريديتور في لو دي بي ما غاديش نديرو داك الاشاره، غنديرو 60,500 ما كنديروش الاشاره يعني السالبه في لي كونط شيماتيك. دابا غنمشيو ديال لي ديت عندنا 1500 في لو كريدي. دونك غادي نديرو السولد سميتو كريديتور في لو دي بي ب 15,000. غنمشيو دابا نيشان يعني لو كلاس 5 اللي عندنا فيه لا بونك. لو سولد انيسيال في لو دي بي هو 35,000 و سميتو لو توتال ديال الكريدي غنديرو 250,000 زائد 2000 اللي غتعطينا 4,500. لو سولد عندنا هنايا هو نديرو التوتال ديال الدي بي ناقص التوتال ديال الكريدي اللي هو 35,000 ناقص 4,500 عطينا هو 30,500. دونك عندنا واحد السولد ديبيتور اللي غنكتبو في الكريدي بيان سور باش نديرو ليكيليبر بيناتهم، اللي عندنا السولد ديبيتور ديال 30,000 عفوا و500. دابا غنمشيو لو كلاس ديال لاكيس اللي عندنا في لو سولد انيسيال هو 20,000 وفي لو كريدي عندنا 2000 1500 و 3500 غنجمعهم يعطينا هو 7,000. دونك لو توتال ديال لو دي بي هو 20,000 و توتال ديال لو كريدي هو 7,000. دونك غنديرو 20,000 ناقص 7,000 اللي غادي يعطينا هي 13,000. دونك غنديرو عندنا واحد السولد ديبيتور ديال 13,000 غنكتبوها بيان سور في لو كريدي باش اننا تكون عندنا لي ريزولتا يعني توتال ديال دي بي يكون يساوي عندنا دابا التوتال ديال الكريدي. دابا غنمشيو لو كلاس الاخير اللي هو لو كلاس 6 اللي عندنا فيه ديال لي شارج. غنبدا باول واحد اللي 61 11 ديال اشا ديال لو مارشانديز. عندنا في لو دي بي 5000 درهم في لا دات ديال 5 في الشهر 10. غنحسبو بيان سور عاوتاني لو سولد غنديرو التوتال ديال لو دي بي ناقص التوتال ديال الكريدي نديرو 5000 غنقصو منو صفر اللي عندنا في الكريدي عطينا غير 5000. دونك عندنا واحد السولد ديبيتور كذلك اللي غتحط في لو كريدي السولد ديبيتور ديال شحال ديال 5000 درهم بيان سور. وفي سميتو ريمونيراسيون بيرسونيل نفس الطريقه كذلك كنحسبو 15,000 درهم ناقص صفر غتعطينا يعني 15,000 درهم يعني سولد ديبيتور. ونفس الطريقه نحسبوا بها عاوتاني في لونتروتيان وبيان سور كذلك في الكونط ديال 51 45 ديال لي فري دو تيليفون اللي عندنا لو سولد ديبيتور ديال 2000 درهم. ولهنايا خوتي قدرنا اننا نوصلوا لنهايه ديال هذا الفيديو. هذا الفيديو هادشي اللي فيه ان شاء الله نتلاقاو في شي فيديو اخر في بارتي جديده وفي شي درس جديد ان شاء الله. طلعوا لي في راسكم.